وحق آل الرسول وجبل أحد، وحق آل الرسول وجبل أحد، غيرك علي ما واليت. بلال ببطنه صخرة وصاح، وانا حيدر صحت هو الهوية. بزمن كانت قريش يوحدون اللات، وسادات القبائل حول ملتفة. اغتاظت آمنة وطلقت رسول الله مقمط، والنبوة مبينة بكتفه. ومن فلة قماطة تبين الإسلام، مشدود برقبته وحاضنه بكفه. اقرأ باسم ربك فاتحة الإسلام، فتح بيها الرسالة وباسته الشفة. كان الأمر سرا والشغل بسكوت، لم ربع الثقات وقعدوا بغرفة، ما حد كان يعرف برسول الله بس الله وعلي، والباقي ما تعرفه. ما حد كان يعرف برسول الله بس الله وعلي، والباقي ما تعرفه. ومن صار المقابل واستوى الميدان، نزل سيف الجلالة ما حد يشكفه. اختصارا يا علي من بدر ابدي وياك، الما يوصفك حيدر ما وصل وصفه. وقعة بدر صارت والتقى الجمعان، ومستانس أمية ويعزف بدفه. ومن صار المقابل واستوى الميدان، نزل سيف الجلالة ما حد يشكفه. محمد والإمام تناوبوا على الجيش، حتى اللي ينضرب الثاني اللي يسعفه. وقاموا من بعيد يراوغون الجاي، محمد ينحني والمرتضى يلقفه. والنعم والنعم. استراح المصطفى وسلمها للكرار، وقال له لا على ايدك جيشهم يصفى. ترخص منه خيه وسلت ذي الفقار، ونزل من السماء ويخفق بلهفه. نسر فاتح جناحه ويعصف على الجيش، والنعم يعصف والجبال تلوذ من عصفه. مجنح بالسما ويقصف بذي الفقار، وروس جبالهم دنقت من قصفه. بفلس صار المطافر من ابو الحسنين، والنعم وصاح لهم غليل اليوم ما يشفى. عن بكرة ابي حيدر اباد الجيش، واملاك السما تباوع من الشرفه. بلدوزر علي ويكرف بذي الفقار، وحوافر مهر حيدر تشبه الصرفه. والنعم سحق روس الزلم كان كاسحة الغام، والطفره ورجع لفهم فرد لفه. حصرهم زاويه وقاموا لي شطر السيف، ملك الموت يكتب رقمه ويصفه. حتى الدرع قام يساند الكرار، ما صد السهام الجاية تخسفه. لأن شاف الإمام محاصرين الجيش، قام الدرع يفتر واللي يجي يلفه. سواهم شتات وراس يردم راس، وظل موقف حلو ما نقدر نوصفه. بسنون المهر قام اللي يلقطه يفوت شمره للإمام وحيدر يهفه.